تصرف سيء ما يجيش في صالح الفريق. الفريق تاعك كي تحطمه من بعد واش ربح؟ باش الناس تروح معليش، رايحين كامل، رايحين اليوم غدوه، هذيك ما في حتى مشكل، ولكن الفريق تاعك علاش؟ وتشجع الفريق تاعك. انا قابل تشجع الفريق تاعك وروح شتمني معليش، بصح عاون الفريق تاعك معليش، انا قابل. اذا التصرفات هذوما ماذا بينا ما تزيدش تصرى، ماذا بينا كذلك الانصار يتحدوا، ما يخلطوش بين الامور.